كنقترحوه عليكم كل اسبوع على قناة توب تي في، برنامج هضره خاويه. ما نعمروش لكم راسكم بزاف بالهضره العامره، عامرة بالكذوب، بالغميق، بالمطارق، داكشي اللي تيسميوه صحابنا المثقفين لغة الخشب. نديو نجيبو معكم في الحديث ونتفلاو، surtout نتفلاو وسعوا قشابتكم. مرحبا بكم، هضره خاوية على قناة توب تي في. خوكم ايوب جاي يصدعكم عاوتاني. نكتب شي شوية ديال الكلام في ال journal كل اسبوع، شوية ديال المسرح، درت شي افلام قصيرة ووثائقيه، وتنوجد الفيلم الطويل الاول ديالي الى كتاب. دابا بغيت نقترح عليكم واحد هذا البرنامج ديال هضره خاوية على توب تي في، style جديد، دوي مع الشباب ديال العصر، خوتي الشباب، دوي معاهم بلغه العصر. مع دابا التلفازه مسدودة، نوصل لهم لهذا الشرجم ديال الانترنت. خوكم ايوب محتاجكم تعاونوه، هاد الساعة ما عندوش برنامج انتخابي. خوكم ايوب تيقترح عليكم برنامج ساخر هضره خاوية، وياكم تيقونا الساق الشاب تكاسي، ومرة مرة الله يخليكم شي جانب. خوكم ايوب محتاجكم، غادي يدير التغيير، غادي يجيب style جديد. خوكم ايوب اجتمع فيهم افترق في غيره. مرة مرة اخويا نقر زعما ماشي نقر عليا، عندك تبقى تنقر عليا قدام هذاك ال PC ديالك. قر هي clique بالعربية الفصحى. خوكم ايوب تيعبر لكم على الاخوة ديالو، تساندوه. ها العار ما تنساوش خوكم ايوب، الله يرحم بها الوالدين، عقلوا على خوكم. استجواب ماشي ديال بصح، c'est une interview décalée. غادي نستضيف واحد ال beau gosse، beau gosse ديال السينما والسوليما والتلفزيون والمسرح، تيسميوه مهند، مهند ديال الدار البيضاء المغرب. عبد الله بن سعيد فنان محلي، مرحبا بك. عليك بخير، مرحبا كلشي بك. لاباس؟ الحمد لله، تبارك الله كلشي عليك. لاباس. ça va بخير. شرب القهوة ديالك على خاطرك، نشربها. غنخفيك النفس. بارك الله فيك. مازال ما خديتيش شي ادوار كبار وكذا؟ لا، هما ما كانوش كبار بزاف، كانوا يمكن moyens. تحيد بعدا عافاك النظر. اسمح لي النظر ديالك parce que ça gêne au niveau du tournage، ما يمكنش زعما. علاش نضادر؟ علاش نضادر؟ كتخاف اللي عندك les fans بزاف الا لا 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 لا، ça n'a rien à je veux voir. garder l'anonymat، ملي كنتي جاي في الطريق ما تقدرش يشوفوك جيت الناس. l'émission باش يشوفوني الناس اللي كيتبعوني، je pense les fans وال public. Donc là pour les lunettes c'est simplement حيت البارح كنت شوية عيان. كنتي عيان البارح بالليل؟ لا، ما ما ديش عليا. عندنا عليك شي اخبار، قالوا لي انه عزيز عليك داكشي ديال الشطيح. عزيز عليا ماشي داكشي ديال الشطيح سي ايوب، عزيز عليا la danse. La danse، حيت الشطيح ماشي هي la danse، حيت حنايا في المغرب الشطيح عندنا داكشي péjoratif، داكشي خايب. عندنا داكشي ديال الشعبي، داكشي ديال سميتو، داكشي لا، دابا انت ديال تتسمى سميتو. الثقافة الشعبية لا، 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 المغربية. لا، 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 loin de ça. كنتي تتشطح في شي restaurant في عين الدياب؟ اسمح لي. وتلاقاك شي مخرج مغربي وقال لك اجي طلع تشطح فوق البيانو. لا هو كنت نغني. كيفاش كنت نشطح؟ Tu sais, on peut commencer comme ça. هو le réalisateur تسنى، الله يخليك، كان الله يرحم تيتعشى في الوالدين، ال restaurant. وقفوا هادشي شكون اللي قال لك الهضرة؟ قال لي دابا كمال كان تيتعشى في شي restaurant. كمال مال. شافك تتشطح. كمال، انا ما كنتش نعرفو انا قبل هاد العام. كمل معايا هادشي. مثلتي في الزيرو ديال نور الدين الخماري. مثلت في الزيرو ديال نور الدين الخماري. عطاك zéro في ال casting؟ شنو هو؟ عطاك zéro في ال casting؟ لا الحمد لله، عطاني النقط في ال casting. الدور ديالك علاش تيعاود في هذاك الفيلم؟ تيعاود. عاوتاني دور ديال واحد beau gosse. ديال Tu es comédien ou non? Oui, je suis comédien, je suis comédien, Ayoub. Je suis Allez, comédien et tu tu joues. sais très très bien, j'ai joué avec toi. Je suis comédien, je crie. لا، لا، je suis comédien. أنا ممثل. أنا قد تنمثل، الحال الله داكشي. يرحم الوالد. على قد الحال. آخر ما طرا هو أنك في هذا الصيف، نظرا أن حتى شي واحد ما عيط لك في هادشي ديال طلبات العروض، ما عرض عليك حد، وليتي تتبيع هذاك الشيء المناضه في البحر. انت والمناضه. ويلي انا. ما بغيتش تحيد النضاضه وتتبيع المناضه. وعلاش لا؟ ما نبيعهاش انا، نشريها ونبيعها، c'est du commerce. ولكن انت ممثل، زعما ممثل طيلة العام، عندك ادوار، عندك هذا. لا. أوه، فين ما الدلائل؟ بغيتيش هادشي علاش يمكن هارب، ما بغيتيش تحيد نضاضرك. اخويا غادي نحبسوا هادشي كامل دابا. شاد الهضرة الخاويه، هاد الهضرة خاوية. انا je ne veux plus affaire à toi. انت اصلا. شحال من مرة تنهضر معاك تنقول لك دخلني في الفيلم ديالك. مازال ما درتش فيلم. بالله. الله يرحم الوالدين. ما شحال من مرة درتوش أنا. Contact avec plusieurs réalisateurs، الله يرحم الوالدين. ما درتش فيلم عباد الله، هما نلعبوا ما يبانش. تهضر مع الله يرحم الوالدين، ما تبقاش تعيط ليها ايوب، فهمتي؟ ما عمرك ما تبقى تعيط لي. الخدمة ديالك. قول لهم الله يرحم الوالدين، قول لهم. ميرسي عبد الله بن سعيد، شارك معنا في هذا ال interview ماشي ديال بصح، برنامج هضره خاوية على توب تي في. تنتمناو انكم تبقاو متبعين معنا هذا البرنامج. مرة اخرى راه هادشي ماشي بصح. Voilà، قول لهم. عبد الله بن سعيد ما تيبيعش المونادا في البحر، ما كانش يشطح في les restaurants، beau gosse يمكن. Peut-être. وراه مسكين هاد المشكلة ديال النضاضر. النضاضر حطيتهم فوق راسي. ياك انا نحيد النضاضر. حيد النضاضر. صافي. بارك الله فيك. ميرسي Abdullah. Merci à vous, إن شاء الله. Je donne rendez-vous au public, إن شاء الله, très très bientôt pour des séries, pour des films, pour des belles capsules. إن شاء الله, je leur donnerai des rêves. Merci. Merci beaucoup, Abdullah. Merci. Prends soin de toi, Sidi. Merci. À très bientôt.